الحزب هذا باش يجيب كل هذه الامور؟ هذا الحزب مازال في طور التكوين، ومازلنا قاعدين نشوفوا في منقر. اللي واضح واللي متعاهدين عليه الكل، باش تكون حوكمة في الحزب بشفافيه تامه، ما نخرجوش على القانون قيد انمله. ان شاء الله نعملوا على مناضلينا وعلى العباد اللي تساندنا وعلى العباد اللي باش تمن بينا، باش تعاوننا ماليا. مدعوم من رجال اعمال؟ فما رجال اعمال مدعوم داعم هذا الحزب؟ نعرفوا الحزب نداء تونس، فما رجال اعمال كبيرة ياسر كانت داعمه، كانت وراه باش نجمت تمول الحملات الانتخابية والانتخابات اللي خاضها. احنا قبل ما نعملوا الاعلان مشينا على الارض وخذينا وقتنا، تو عندنا اكثر من عام في البناء. عندنا دعم من جميع شرائح المجتمع، من البطال لرجل الاعمال، اما بشرط ما فما حتى مقايضه شخصيه، الكلها في اطار تحسين المناخ للعباد الكل، وهذا يعني العقد اللي يربطنا العباد الكل. فنحن نرحب بجميع القطاعات وجميع شرائح المجتمع على اساس وعلى قواعد شفافة وواضحة.